السلام عليكم. اليوم غنحضر معكم هاد ال plat المتكامل واللي كيجي لذيذ ومشبع. درت هنايا الشرموله ديالي، الخرقوم، الابزار، الكمون، الزعتر والريحان، ضفت عليهم الملح، البودر ديال الثوم والموطارد وزيت الزيتون والقزبر ومعدوس. من بعد ما خلطت الشرموله ديالي دزت المقله، حطيت فيها شوية ديالها القرعة هكا محكوكه، حطيتها كتشحر. مقلة واحدة اخرى درت الشرموله ديالي والفلفله خضراء وحمراء. بالنسبة للبطاطس ديالي درت لها نص سلقه، من بعد درت فيها ديك الشرموله ودخلتها الفران، والخيزو كذلك. الروز ديالي من بعد ما سلقته حطيت عليه ديك الخيزو المشحر، القرعة والفلفله، وضفت عليها ال maïs حتى هو كيطلق واحد اللذة. درت الروز تا ولا عندي على هذا الشكل. من بعد دزت لصدر الدجاج، قطع عندي على هذا الشكل، شحرته وضفت عليه البصله هكا مبشوره. جربوا هاد الطبق راه كيجي لذيذ من ما انه دابا الصهودات، وبالصحه والراحة.